السلام عليكم أعزائي الطلبة والطالبات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملوا السلسلة ديال لي زيكزارسيس اللي كنا بدينا ديال الشابيتر ديال لي زيفي دو كوميرس. وصلنا ليكزارسيس نيميرو 8. الوغ شنو كيقول ليكزارسيس نيميرو 8؟ كيقول لا سوسيتي فاكو SA située à Casablanca, spécialisée dans la fabrication et la commercialisation des filtres, a réalisé au cours du mois de février 2002 les opérations suivantes. هاد الشركة فاكو SA كاينة في كازا، مختصة كتصاوب وكتبيع لي فلتر. دارت في الشهر ديال فبراير 2002 العمليات. هاد العمليات درت واحد العملية في لو 1 2 في لو 3 2 في لو 4 2 في لو 5 2 في لو 8 2. السؤال قالوا لنا établir le billet à ordre numéro B039. هذا ما عندناش نديروه، بغيتو نديروه حتى الاخر ديال تنخرجوا الكونطابيليتي ديال هذا الشيء، نديرو الكونطابيليزاسيون نديروه. السؤال الثاني كيقول لك enregistrer au journal de la société FACO les opérations réalisées pendant le mois de février 2002. ندوزو لي زوبيراسيون. عندنا اول اوبيراسيون هي vente de biens produits à crédit. بعنا des produits à crédit للكليان ساد. facture numéro 039. le montant brut 12500 dirhams. TVA 20%. هنا عندنا vente de produits fini à crédit. عندنا 3421 client وعندنا vente de produits finis و 44,55 état TVA facturé. vente de produits finis وهنا عندنا état TVA facturé. قالوا لنا البروت شحال فيه 12500. التيفيا ديالو كتساوي 12500 مضروبة في 0.2. 0.2 هي 20%. إذا كليان شحال نتسالو؟ غنتسالو 12500 زائد 2500. هادي لوبيراسيون الأولى. هادي لوبيراسيون ديال لو بروميي فيفريي. لوبيراسيون الثانية عندنا في لو 3 فيفريي. لو 3 فيفريي شنو كان عندنا؟ achat de matière première au fournisseur صالح. facture numéro net à payer 26400 TTC. هادي ماشي اور تاكس، TTC. عندنا في لو 3 فيفريي شرينا دي ماتيير بروميير من عند واحد فورنيسور سميتو صالح. شرينا من عنده 26400، ولكن 26400 TTC. غنديرو ليها كونطابيليتي. شنو عندنا هنايا؟ عندنا achat de matière première 6121. achat de matière première غتكون معاها ضروري 3455 دو état TVA récupérable وغتكون معاها عندنا achat و TVA وعندنا هاد l'achat à crédit. إذا غيكون fournisseur. شحال شرينا من عند هاد الفورنيسور ديال السلعة؟ شرينا من عندو 26400 TTC، يعني كيتسالنا هو 26400. دابا إلا بغينا غير الأور تاكس كيفاش غادي نديرو؟ كنديرو تساوي 26400 مقسومة على 1.2. مني كنقسمو على 1.2 كيعطينا لور تاكس. لور تاكس هو 22000. إذا التيفيا شحال؟ هي 4400.
إلا جمعنا 22000 زائد 4400 راه هي 26400. ندوزو لوبيراسيون الجاية اللي في لو 4 فيفريي. في لو 4 فيفريي قالك فونت دو بيان برودوي ا كريدي او زكريا، بعنا شي برودويات لزكريا بالكريدي ما خلصناش في ديك الساعة. فاكتور نيميرو 399 نت ا بايي 19800 تي تي سي. ما غاديش يخلصنا ديك الساعة. هادي درنا فونت دو برودوي لواحد الكليان، وهذا عندنا المونطون تي تي سي. اذا غادي نديرو هنا 3421 كليون مع 7112 وعندنا 4455. عندنا كليون فونت ايتا TVA فاكتوري. هنا عطاونا عاوتاني تي تي سي 19800، يعني هاد البيعة اللي بعنا 19800 هي اللي كنتساوى للكليان. بغينا نعرفو تي تي سي، نفس القضية غادي نديرو تي تي سي كيساوي 19800 مقسوم على 1.2 كيعطينا لور تاكس هو هذاك، و التي في نديرو 19800 ناقص 16500 غادي تعطينا 3300. هادشي هو اللي كاين في التي في. ندوزو لوبيراسيون الاخرى. لوبيراسيون الجاية عندنا في لو 5 فيفريي. لو 5 فيفريي شنو وقع؟ فاكو، هاد لا سوسيتي ديال فاكو ريسوا ان بيي ا اوردر نيميرو بي 039 دو 100 كليون سعد. ها هو سعد، هو هاد الكليان اللي درنا معاه اول اوبيراسيون. اون ريغلومون دو لا فاكتور نيميرو 398 اشيونس 15 شهر 3. جانا واحد البيا اوردر من عند هاداك الكليان سعد، كنا كنتسالو 12500 بعنا ليه، هادي اور تاكس. صيفط لنا واحد البيا اوردر وقالنا راه ما نخلصكم حتى ل 15 في شهر 3. اذا جانا واحد 3421. هنا كانت عندنا لا فونت دو برودوي فيني ا كريدي درنا بنك، درنا كليون. دابا مني هاد الكليان صيفط لينا ليفي غادي نديرو افي كليون افي ا ريسيفوار مع كليون. هاد الكليون راه ولا غادي يخلصنا بافي. شحال كنا كنتسالو ليه؟ 15000. غادي نديرو هنايا 15000 هنا 15000. لوبيراسيون اللي جايه في لو 8 فيفريي. شنو وقع في لو 8 فيفريي؟ هاد لونتربريز فاكو اندوس لو بيي نيميرو بي 039، هذا اللي يلا خداتو فيه 15000 درهم اللي خداتو من عند سعد، دارت ليه لوندوسمون الور دو سون فورنيسور لفائدة الفورنيسور ديالها صالح. ها هو الفورنيسور صالح. شحال كيتسالنا؟ ها شحال كيتسالنا 26400. حنا عطيناه 15000، هادي اللي عطانا الكليان سعد. هداك البيع اوردر كتبنا ليه في الظهر ديال داك البيع اوردر بانه هو اللي غادي يستافد من داك الفلوس ديالو. et règle le restant de la facture numéro 1520 هادي ها هي 1520 par acceptation de lettre de change numéro LC5 échéance le 23 domicilié auprès de la Société Générale. عطينا هذيك 15000 اللي كاينه في هذاك ليفي ديال سعد، وداك الشيء اللي بقى درنا ليه واحد ليفي. يعني وهاد الفورنيسور شحال كان كيتسالنا؟ غادي نبداو به هنايا. ها هو هذا الفورنيسور كان كيتسالنا 26400. كان في الكريدي، غادي نردوه دابا في الديبي حيت غادي يتخلص 4411. فورنيسور
كان كيتسنى 26400. باش خلصناه واحد لابارتي 3425 خلصناه بكليون افي ا ريسيفوار ديال الكليان سعد اللي فيه 15000. وهداك الشيء اللي بقى خلصناه بافي ديالنا حنايا، صاوبنا واحد لافي اخر وخلصناه به. فورنيسور افي ا بي، شحال القيمه ديالو؟ داكشي اللي بقى كان كيتسنى 26400، عطيناه 15000 ديال سعد اللي عطانا سعد الكليان سعد. شحال بقات؟ بقات 11400. هذا هو الافي اللي درنا جديد. دونك هاد الشيء اللي درنا دابا هي الكونطابيليتي ديال هاد لي زوبيراسيون. هادي هي اخر اوبيراسيون. غادي نجاوبو على هاد السؤال الاول، établir le billet à ordre numéro B039 باش تكون عندكم فكره على هاد لي ليتر دو شونج و لي بيي اوردر كيفاش كيكونوا. هذا غير مثال كيفاش غادي يكونوا. هاد عندنا غادي نسميو هاد الدوكيمون سميتو billet à ordre numéro B039. فوقاش تصاوب هاد البيا اوردر؟ مثلا نديرو تصاوب في كازابلانكا، لو هو تصاوب نيت في لو 5/2 نديرو 2002 كما كاين في التمرين. و لاشيونس ديالو، الأجل ديالو هو لو 15/3/2002. هنا غادي نكتبو contre ce billet à ordre je payerai la somme de 15,000 درهم. هاد البيع اوردر كيصاوبو الديبيتور، هو اللي كيصاوبو، كيتونجاجا فيه بانه غادي يخلص. لما غادي يخلص الاوردر. تقدروا تدخلوا لجوجل وديروا اكزامبل ديال بيع اوردر يخرج لكم تقريبا بحال هذا الشكل. الاوردر دو لا سوسيتي فاكو اس ا زعما لفائدة هاد لا سوسيتي هادي. نديرو هنايا لو سوسكريبتور كيسينيها، كيسيني هو على هادشي اللي كتب دوميسيلياسيون. هنا كيديرو الكونت نيميرو الكونت ديالو باش يهزو داك الفلوس من الكونت ديالو. نيميرو 807-021-3507. هو لو ريت كيكون فيه 24 شيفر، حنا درنا غير هاد لي شيفر. مثلا لابونك ديالو كريدي دو ماروك، اجونس
المسيرة. هنا غادي يدير signature de Laval، وهنا غدير signature du souscripteur. هذه هي البيع اوردر كيصاوبها هذاك السوسكريبتور اللي كيتسالوه الفلوس، وكيصيفطها للفورنيسور ديالو بأنه كيتونجاجا كيسيني فيها، كيتونجاجا كيلتزم بأنه غادي يخلص هاد 15,000 درهم في هاد التاريخ هذا، وكيسيني عليها وكيكون داكشي قانوني. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزرسيس ويت. مازال ان شاء الله نخدمو، وقيلا باقيين في هاد الشابيتر 2 زيكزرسيس ونساليوه وندوزو لدوطر شابيتر. ما تنساوش تشجعونا بلابونمون ديالكم، تابوناو في لاشين. كانوا شي تساؤلات، شي حوايج ما فهمتوهمش، شي حوايج نزيدوهم، كتبوهم ليا في كومونتير ان شاء الله نصاوبهم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.